صباح الخير من قلب وجوه افخم مشاريع التجمع الخامس لووتر واي. انا في قلب حاليا كومباوند ووتر واي 1 زي ما حضرتك كده ما شايفين. حكايتنا النهارده هتكون ممتازه وممتعه جدا. تعالوا خدكم في راوند محترم جوه المشروع، نتفرج على الناس جوه عايشه ازاي، خدمات المشروع لسه زي ما هي قويه ولا لا، ونتكلم كمان عن تفاصيل المشاريع الاخرى لووتر واي اللي مطروحه النهارده في السوق. بس قبل كل ده تعالوا افرجكم على بيوت حقيقيه معروضه للبيع هنا، متشطبه بالكامل وبالتكييفات للبيع وبالتقسيط. يلا بينا نبدا حكايتنا. لو انت عايز تعرف اسعار اي كومباوند في مصر في اي مدينه، هتدخل على الموقع الرسمي بتاعنا adhamfathallah.com. هتلاقي كل المدن قدام منك، اختار المدينه اللي انت عايز تشتري فيها، وهتلاقي داخل المدينه كل المشروعات السكنيه من الكومباوندات محدثه بالاسعار والمساحات ونظم الدفع يوم بيوم من المطور العقاري ليك على طول. تاني حاجه، تقدر تتواصل دايركت عن طريق زر الاتصال بالمطور العقاري صاحب المشروع، او تتواصل معنا بشكل مباشر. زي ما حضرتك كده ما عارفين ان ووتر واي للباشمهندس حسام حسن مع الباشمهندس احمد السويدي صاحب شركات السويدي الكتريك. ووتر واي 1 ده اول مشروع سكني طرح لشركه ووتر واي. في 2010 تم الطرح، وبفضل الله في 2014 تم تنفيذه وتسليمه للسكان هنا. ولكن كان نقله نوعيه للشركه دي. الشركه دي كانت بتستهدف في الاول وفي الاخر فئات الاي بلس، كانت بتبيع بالغالي وكانت عارفه ان هي بتبيع بالغالي، وفي نفس الوقت يعني قالت انتظر ان انا اقدم اعلى كواليتي عشان الناس هنا تستفاد من القيم الايجاريه في المشروع. تعالوا كده بس اقلب الكاميرا عشان تتفرجوا معايا على النظام هنا. انا قدام البوابه الاولى لووتر واي اللي على محور محمد نجيب على طول، وده الستريب مول بتاع المشروع اللي احنا كلنا عارفينه. هنا قدام البوابات بيبقى فيه هنا بقى البوكت الكبير من اللاندسكيب للمشروع. عايز اقول لك ان ال 25 فدان اللي مقيمين عليهم المشروع يعني معظمهم لاندسكيب بالشكل ده، البالمز متناثره في كل حته هنا داخل الكومباوند. هنا كده دي الطرق الداخليه للمشروع زي ما حضرتك كده ما شايفين. الانترلوك اللي موجود على الارضيات ده اسمه كونكريت انترلوك، وهو من الالوان الرمادي المبرقش، هو اسمه كده في السوق عموما او سوق المقاولات، ومن الحاجات الفخمه يعني والقيمه لانه غالي. طيب ولكن الاحجار اللي موجوده بتاعت الانترلوك مش طبيعيه، صناعيه، لان هنا متقطعه بشكل متساوي، وكذلك سمك الانترلوك نفسه من 6 ل 8 سم، فواضح ان هو مش طبيعي. طب هنا طبعا عمليات الصيانه بقى واللاندسكيب الجميل. شايفين هنا الاضاءات الليليه اللي بتضرب فيه البالمز او في الشجر، فتبدا تطلع انوار شكلها حلو جدا بالليل، بيبقى الوضع هنا مختلف تماما. ادي الاطلالات بتاعه الوحدات العقاريه او الشقق، تبقى الاطلالات على طول بالشكل ده. تعالوا بقى نتمشى شويه جوه الكومباوند عشان نشوف في ايه تفاصيل تاني ممكن تكون تفرق معانا واحنا بناخد قرارات الشراء هنا في ووتر واي. تعالوا نكمل كده. طبعا احنا هنروح شقه انا كنت هعرضها على حضراتكم هنا في الفيديو ان شاء الله. هي شقه فعلا متشطبه كلها، بس قلت افرجكم على المشروع نفسه عامل ازاي. عشان شايفين هنا الوحدات الدور ارضي عاليه ازاي، ليها سلالم وليها مدخلها الخاص كده برضو تبقى على الطريق على طول. طبعا هنا المشروع فيه اندر جراوند باركنج يعني عشان تبقوا عارفين. هنا الجيم تحت الارض اندر جراوند تحت المكان الكبير ده كله. هنا في جيم كبير للسكان، دي من الخدمات برضو. هنا سلالم بتنزل له، والسلالم برضو الناحيه الثانيه. وهنا بيبقى فيه مناطق زجاجيه كده عشان تكشف او تنزل اضاءه تحت في المكان الخدمي اللي تحت. زي ما انتم ما شايفين كده النباتات هنا متنوعه، في منها الغالي وفي منها الرخيص، بس اغلبها غالي. يعني شايفين مثلا ده الكوليوس الاخضر اللي قصاد من حضراتكم، ده من النباتات المهمه اللي لازم تكون موجوده. ادي الالترانسيرا الاحمر كمان متوفر بشكل كبير. في برضو كام نوع من النباتات الفخم المميز. عندنا برضو الاست ميلر الرمادي اهو موجود قدام حضراتكم. فلا الشركه بتصرف بصراحه مجهود جبار من ناحيه اللاندسكيب. احنا كده برضو في ممر جانبي زي ما حضراتكم شايفين، برضو ادي الشقق الارضي داخلها. هنا طبعا جرانيت موجود. ده مثلا مدخل عماره اهو. خليني ادخل لكم مدخل عماره بس اللي فيها الشقه اللي معروضه للبيع بالفعل. بلاش ندخل كده عماره، ما اعتقدش ان هم هيسمحوا لنا. ده الفيكس الياباني المبرقش. الاحجار عموما والحوائط بتاعت العمارات اللي انتم شايفينها العاليه دي، او اذا كانت الحوائط بتاعت الديكور، ده بازلت صناعي. اوكي، البازلت الصناعي ده اقوى شويه، بيستحمل الحراره والميه عن السلط اللي هو بتاع واجهات العمارات. الاسود اللي هناك ده اقوى كتير، مستخدمين اعلى كواليتي موجود في التشطيبات عموما. طيب حلو جدا. تعالوا بقى نتكلم شويه عن واجهات العمارات في المشروع ده، لان برضو الناس بتبقى عايزه تفهم هل واجهات المشاريع الجديده هتبقى زي دي؟ هتبقى مش زيها، بس على الاقل قريبه من التنفيذ. يعني طول ما التنفيذ كويس، كل ما هيطلع الواجهه اللي موجوده في البروشور بتاع المشروع الجديد برضه هتطلع كويسه. ادي كده واجهات العمارات. طبعا في احجار صناعيه سلط موجوده اهي للون الاسود بلاك كريتال، مع انه مديك يعني شكل مودرن، ولكن هو ما عملوش ازاز، هو عمله كريتال، مع ان برضه الزجاج مغطي اكتر من 60% من واجهه المشروع.
وده امر مميز جدا. بالنسبه لحجر السليت دوت برضه عشان تبقى عارف، ده طبيعي مش صناعي، وفي منه يعني درجات، في منه المصري وده الارخص، اما الهندي اللي متركب ده اغلى كتير، يعني في فرق مثلا 4 اضعاف السعر. ده كده استخدامات الاحجار هنا في المشروع. طبعا هنا قدام كل عماره رقم العماره مش مكتوب على العماره، هو مكتوب لوحده كده على الارض بالشكل ده. دي عماره 9. طبعا حد يسالني يقول لي ايه ده يا ادهم، العربيات دي كلها راكنه بره والجراج فاضي. والله صدقوني انا مش عارف الموضوع ده ايه، بس اعتقد ان الناس بتكسل تنزل تركن تحت، او بتسيب عربياتها الفخمه تحت وتسيب العربيات اللي بتستخدمها بشكل يومي بره، بحيث ان هي تقدر تخرج وتطلع بسرعه. ده اعتقادي يعني، مش حاجه اكيده. دي كده منطقه الكيدز اريا اللي موجوده في المشروع. طبعا هي متوفره زي ما حضرتك كده ما شايفين، دي المنطقه المخصصه للاطفال. تعالوا بقى نكمل نشوف جزء تاني جوه الكومباوند. المشروع ده اللي عمل بومينج فيه وضربه هو لونه، الالوانات بتاعته. انتوا بتتكلموا من 2010، كل العمارات في الزمن ده كانت كده. شايفين ده رامبلس، كومباوند اسمه رامبلس. ده بتاع اولاد بدوي بتوع شاي العروسه، عندهم 2 كومباوند ليهم هم بس، للعائله فقط لا غير. واحد قصور حوالي 30 قص دي للفئه الاولى من العيله، وده للشقق دي للاحفاد. دي معلومه يعني حبيت اقولها في الفيديو. ولكن خليني اقول لك، اللون الرمادي ده مش موجود اصلا في الفتره دي، فانه ياخد حسام حسن الاجراء ده ويعمل المشروع بالشكل ده وقال لا انا لازم اعمل حاجه مختلفه، كان بالنسبه لهم ايه يا جماعه، انت الراجل ده بيقول ايه؟ بيقول حاجات غريبه جدا. بس توفيق من ربنا سبحانه وتعالى وفقه، ومشروع فعلا نجح بشكل كبير. هنا برضه هنلاقي منطقه خدميه تانية. هنا اعتقد حمامات السباحه موجوده في الحته دي. هنا كده منطقه البول، ادي حمام السباحه اللي موجود في الزون دي زي ما حضرتك كده شايفين. بامانه ما اعرفش ده هيتد بول ولا لا. طبعا هنا هنلاقي اماكن تغيير الملابس، وهنا في برضه بعض الاكتيفيتي اللي موجوده في جوه في الاماكن المغلقه دي، بس شور مش هنقدر ندخلها عشان ممنوعين ندخل، وفي ناس بتبقى قاعده جوه يعني. طبعا هناك ده مبنى برضه اجتماعي. ده هنا كده القاعات اللي فيها السكواش، في كذا ملعب موجود، وهو جنب البوابه الخلفيه للمشروع هو ده. تعالوا نكمل في الشارع ده. طبعا اندر جراوند باركينج موجود. تعالوا بينا ننزل ناخد راوند كده سريعا نشوف كواليتي الاداء تحت. هنا طبعا هنلاقي ادي الاكسس كارت، ده رامب كبير جدا، ادي الاضاءات باللون الاسود الفخم، ادي الاحجار الجرانيت اللي موجود في كل جوانب الجراج، ادي الانترلوك، وادي حجم الجراشات تحت العمارات. طبعا هي مفتوحه تحت كل عماره مش تحت كل بوكيت. هنا غرف القمامه، الجاربج شيت تفتحه تنزل الكيس بتاع الزباله، بينزل يتجمع في الغرف المغلقه بالشكل ده. هنا بقى سلم الطوارئ، طبعا سنسور موجود زي ما حضراتكم ما شايفين. وهنا في دي بقى الدرايفر روم، يعني شايفين هنا دي غرفة لو حضرتك عندك سواق متواجد على طول، ليه غرفة تحت في الجراج بالتويلتس موجودة تحت، يقدر ينتظر حضرتك تحت. هنا طبعا الأسانسيرات بتنزل لغاية أندر جراوند باركينج. هنا بيكون في ريست روم إضافي. حضرتك شايفين أعمال النظافة عموما في الأسقف، تنظيم الجودة، انترلوك. هنا في صرف للمطر وللسيول زي ما حضرتك كده ما شايفين معايا. هنا بنخرج من باركينج بتاع عمارة نطلع لباركينج لعمارة أخرى. أوكي، دي المنطقة المفتوحة. أوكي أهو. وهنا كده بنبدأ ندخل لباركينج آخر. طبعا عرض الباكيات محترم جدا، شايفين زي ما هو كده واضح، ادي باكية سيارة ودي الباكية التانية دي تشيل عربيتين مع بعض. فنقدر نقول لا، النظام هنا ممتاز جدا في ووتر واي. شايفين هنا جوانب العمارات، طبعا ده على قديمه. لما اقول لك على قديمه يعني التشطيبات الحديثة مش موجودة، بس برضو ما زالت محافظة على نفسها بشكل كبير. طيب ووتر واي بقى عندها ايه من المشاريع النهارده المطروحة للبيع؟ طبعا موجود هنا لو في التجمع بعض الوحدات القليلة هنا في ووتر واي 1، ده انت لو عايز حاجة استلام فوري، اذا كانت استثمار او سكن بس غالية شويتين عشان تبقى عارف. طبعا الاسعار هتلاقيها موجودة عندكم على الموقع الرسمي بتاعنا محدثة على طول. وايه تاني عندهم؟ طبعا ذا فيو، ده الشقق. هنا الكومباوند ده موجود عند الجامعة الأمريكية. عندهم برضو دبليو سيجنيتشر، ده على محور محمد نجيب قصاد المشروع ده بس قدام شويه كده، متاح برضو في شقق للبيع، استلام 6 شهور. لو على الفيلات هم كان ليهم مشروع فيلات اسمه ووتر واي فيلاز، ده موجود في المستثمرين الشماليه، بس ده سولد اوت يعني خلصان بنسبه كبيره، ما بقاش فيه وحدات مع انه جميل جدا جدا. متاح فيه بس هي المنطقه الكوميرشال اللي عنده هناك. اما لو انت عايز فيلا فهم عارضين
ذا تريانجل اللي موجود عند مدينتي، او نقدر نقول في المثلث اللي ما بين مدينه المستقبل والتجمع ومدينتي. وانا كنت عامل فيديو عن تريانجل، اكتب كده على اليوتيوب تريانجل مع ادهم فتح الله، ان شاء الله هتلاقيني شارح المشروع بشكل كبير. ولو هتدور في العاصمه الاداريه فليهم مشروع اسمه كابيتال واي. كابيتال واي موجود وتم انشاؤه والانتهاء من كل اعمال الانشائيه والتنفيذيه بنسبه 100% ككونستراكشن، ولكن حتى الان لم يتم تشغيله او تسليمه للعملاء للمراحل حتى الاولى. ولما بحثنا في الجزئيه دي عرفنا ان كانت المشكله من ان جهاز المدينه بيماطل شويه في عمليه ادخال الشبكات الصرف والميه والكهرباء وهكذا. ولكن طبعا اعتقد ان في ناس متضايقه من الجزئيه ديت، بس اللي متوقع انه هيستلم في 4 سنين ويعيش في العاصمه على طول، طبعا ده كان واهم بشكل كبير، ما كانش اساس منطقي ان احنا نعتمد عليه، ان احنا فاهمين ان احنا نروح نعيش في العاصمه بعد 4 سنين من التسليم. ولكن الناس يلا الحمد لله على كل شيء، كل الناس وقعت في نفس المشكله، والتاخير في الاول وفي الاخر عند جهاز المدينه. طيب تعالوا بقى ندخل هنا الانترانس ده او المدخل ده، نشوف كده المداخل. الدرج ده جرانيت رمادي اسواني او حلواني فليمت، تمام كده. واجهه الباب زي ما انتم حضراتكم كده ما شايفين، وهنا مرئي ومكتوب. ده حجر جيري فوسيل، او الحجر الاسود ده حجر جيري فوسيل مفهوم جدا. طبعا اول ما بتخش من المدخل بتلاقي ريسبشن، هنا فرد الامن بيكون قاعد، وقصاد منه هنا بيبقى شاشه المتابعه بتاعت كل دور. كل دور بيبقى فيها كاميرا مراقبه، هو طبعا بيتابع كل دور، ولو في دليفري ولا حاجه عايز يطلع لك هو بياخده يستلمه من هنا ويطلعه لك فوق. طبعا هنا البانوهات واعمال ديكور موجوده. هنا بقى الاسانسير من نوع تيسن كروب الالماني اهو، ده كده شكل الاسانسير حلو جدا. طبعا كاميرات المراقبه موجوده زي ما قلت لحضراتكم في كل مكان. هنا السنسور طبعا برضو كاميرات مراقبه موجوده. وادي هنا هتلاقي سلم الطوارئ، وفي الناحيه الثانيه من الطرقه دي برضو هتوصل لسلم الطوارئ. طبعا نخش الشقه نتفرج عليها، هي دور ارضي متشطبه ومفروشه، معروضه للبيع بالتقسيط على 5 سنين. مساحتها 232 متر، هي أرض بجنينة مفروشة بالكامل. بسم الله الرحمن الرحيم. ده باب الوحدة أهو، ندخل كده مع بعض. أرضيات كلها تجليدات رخام، طبعا أعمال جيبسن بورد. ده المدخل. هنا دي الجزامة. عايز أقول لكم إن الوحدة دي بتتباع بالفرش بتاعها، يعني هي كده هتستلمها كده. هقول لك برضو سعرها. ندخل هنا كده هنلاقي هنا الريسبشن. ريسبشن أدي قطعة، التانية، التالتة، يعني هي قطعتين حجم كبار، 3 قطع حجم مدن صغيرين زي ما انتم مع حضراتكم كده ما شايفين. ودي اعمال الجبسن بورد في الاسقف بالشكل ده. طبعا التكييفات هنا مركزيه زي ما هو واضح كده قصاد حضراتكم، وهنا برضو موجود في كل مكان، حتى الغرف كلها تكييفات مركزيه. من الريسبشن هنا هنلاقي المطبخ هناك اوبن كيتشن زي ما كده ما واضح. ادي المطبخ طبعا بيتباع بكل حاجته بالاجهزه بتاعته زي ما هو مفروش كده بالظبط. نكمل كده نطلع على الجاردن الأول. طبعا هنا شباك الألم بتاعي من السقف للأرض كبير جدا. ارتفاع السقف هنا 3 متر 20 صوفي، وليس تحت التشطيب، يعني بعد التشطيب وصل 3 متر 20 سنتي. طبعا هنا كده نفتح نطلع على التراس بتاع الجاردن. هنا الجاردن في الشقة الأرضي عموما بتبقى عبارة عن تراس متبلط بالشكل ده، وكل الغرف بتاعة الشقة بالريسبشن بتبقى ليها اكسس على التراس ده، يعني اي حد في اي مكان هنا يقدر يطلع على التراس ده بسهولة. طبعا هنا تحت في درج بتنزل كده، ده الباب الخاص بالجاردن. هنا بتلاقي الجاردن بتاعة الشقة. ده شباك الغرفة الماستر، وهنا شباك غرفة، وهنا شباكين ليه الريسبشن زي ما خرجنا منهم. تعالوا بقى نكمل الشقة من جوه. هنا طرقة التوزيع، هنلاقي غرفة، وهنا غرفة تانية، في الوش غرفة الماستر. أما هنا ده حمام بيخدم على الغرفة دي والغرفة دي. تعال نبدأ كده بالغرفة الأولى. بسم الله الرحمن الرحيم. دي غرفة أطفال حجمها كبير جدا، تشيل سريرين ودلاب زي ما حضرتك كده مش شايفين. ادي كده منظور تاني للغرفة، وادي البيبان الخشب بتاعت الغرف. دي بقى الغرفة التانية، أعتقد نفس الحجم بس هنا مفروش سرير واحد أهو.
برضه نفس أعمال الجيبسن بورد. ادي الدولاب كده، منظور أوسع شوية للغرفة. هقول لكم برضه في الفيديو ده إن شاء الله، بس لما أفرجكم هقول لكم هنا بتتأجر بكام. ده كده الحمام، تويلت، ادي القعدة، قعدة مدفونة، كله بورسلين، وهنا بود، وهنا كابينة الشخص. أما دي الغرفة الماستر، ندخل كده نلاقي هنا التويلت بتاع الماستر، وادي الغرفة نفسها. ادي حجم الغرفة، ده التويلت كبير جدا، ممتاز قوي. طيب الشقق هنا في المشروع لو دخلت كده على اي منصة بتأجر في ووتر واي 1 هتلاقي ان الغرف التيبيكال بتتأجر من 2500 ل 3000 دولار في الشهر الواحد. الشقة دي سعرها كام بقى؟ سعرها عامل 35 مليون و700 ألف، زي ما سمعت 35 مليون و700 ألف للمقتدر اللي يقدر يشتريها بيشتروها. وهنا ضرب نار في عمليات الشراء والبيع عشان تبقوا عارفين، والفئة دي بتشتري بجد يعني. طيب نظام السداد للوحدة ديت 10% مقدم و10% تانية بعد 3 شهور، والباقي بيتقسط على 4 سنين. بس فكرة انك تاخدها عشان تسلمها بالوضع ده، انك هتاخدها زي ما هي كده وتأجرها زي ما هي كده، انت بس بتحط فلوس وهي بتتأجر لوحدها على طول من تاني يوم عشان تبقى عارف. فكرة حلوة، بس الريتيرن اوف انفستمنت لو شلنا معدلات الانكريز بتاعة الاسعار بتاعة الوحدات العقارية، فهي هتسدد نفسها بالايجار في 20 سنة، ده غير زيادة قيمة العقار نفسه. بس لو حسبناها بقى بالمعايير والمعطيات الاستثمارية او اتكلمنا كاستثمار، هي حلوة جدا جدا لمن يعني ايه عايز يحوش فلوس، لان كده كده قيمه العقار بتزيد بمرور الوقت وبتاخد ايجارك كل شهر. هي بالقيمه الايجاريه البي باك بيريود بتاعها هتوصل في حدود 20 سنه، بس بالانكريز، مع اني انا اتوقع ان زياده اسعار العقار الفتره دي وانا بتكلم في 2026 مش هتكون كبيره خالص. اتوقع ان هي ممكن تنزل ل 12 سنه، فبرضه كويسه بس المقتدر على هذه الفئة من الأسعار. طب نعمل إيه بقى يا أدهم؟ تعالوا أقول لك نعمل إيه. إحنا لو عجبنا ووتر واي ممكن نشتري معاهم في المشاريع اللي لسه تحت الإنشاء الجديدة، أسعارها أقل وأهدى. النهاردة نازلين في التجمع السادس في إيست، ووتر واي إيست ده حلو جدا. ليه ما نشتريش مثلا فيه ونستنى عليه شوية؟ ما هو في يوم من الأيام هيجي سعره هيعلى زي أسعار المشروع ده، فدي برضو فرصة استثمارية كويسة وكسكن راقي وحلو. بس الميزة بقى إن المشاريع الجديدة ديت بيبقى فيها تصحيح أسعار. الأسعار النهاردة تدل إن فيها تصحيح بس في المشاريع الجديدة مش القديمة. يعني ما تجيش تفتكر تقول لي والله ده المشروع قديم فأنا هاجي أشتري فيه بالأسعار دي، ده حلو السعر. هقول لك لا، سعره عالي دلوقتي، لأن النهاردة الناس بتنزل في مشاريع جديدة بأسعار أحلى. كل ما ناخد في مشاريع جديدة بأسعار أحلى كل ما كان أوفر وأحسن بكتير من المشاريع القديمة. دي نصيحة. ولكن اللي عايز فوري فوري هو ده اللي بيبقى مضطر اشتري فوري، فبيجي يشتري هنا كده بالغالي، او بيشتري في اي مكان اخر من الاستلامات الفوريه بالغالي. وصلت مع حضراتكم دلوقتي لنهايه الفيديو. اتمنى يكون الحكايه بتاعت النهارده كانت خفيفه عليكم وكانت فيها معلومات قيمه. محتاج بقى تفاصيل اكتر عن الوحده اللي انا عرضتها النهارده، او حتى عن اي مشروع لووتر واي موجود في السوق، او حتى نقارن ما بينه وما بين المنافسين اللي في نفس الفئه، ما تترددش اطلاقا في انك تتواصل معنا عن طريق لينك الواتساب اللي موجود تحت في الوصف. وان شاء الله باذن الله هقدر افيدك انا وفريقي في اسرع وقت ممكن. اتمنى لكم يوم سعيد واشوفكم على خير. كان معكم ادم فتح الله، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.